وحدات الكشف الصحي. على مديرة القطاع العمل على إطلاق الأشغال على مستوى الوحدات بكل من بلديتي سيدي ورياش وتمزوغة. Sidi Ouriech, Temza, il est à 70%. Donc l'opération est toujours vivante. Il y a علاش خرج لنا في recommandations سيدي الوالي parce que راه في l'objet d'examen lors de vérifier اللي درنا في ال cabinet. خرج لها في les opérations vivantes. بصح خرجت في recommandations. Étude adaptation pour la réalisation de trois EDS. عندنا وحدة تلقى 10 réceptionnés و les autres EDS كاع بدينا فيهم و l'opération projet يعني تاع l'étude d'adaptation. غادي نتكلم على السيد المدير تاع برمجة تاع تنزلات تاع 10. عندنا d'autres EDS الموديل تاعهم تاع سيدي بن عادة وتاع غلال بن محمد. سيدي ورياش تمزوغة. سيدي ورياش عمرو سيدي محمد. معليش حنا باش نقول رئيس ديال الفرقة à travers la واللي كان في le texte lors de la réunion qui a été tenue في ministère des Finances, ils ont sollicité la protection. هذيك اللي كنا نقدموا à chaque fois في présentation. هذه c'est une opération groupée فيها 3 ans. Opération groupée. Donc حنا باش نديرو la part des choses, la clôture de l'étude اذا كان تشبيه تاع par rapport la réception تاع ال première part. بصح هادو مازال ما نقدروش نروحو لل clôture alors que عندنا deux appels qui sont pas encore réalisés. Donc الا رحنا في هذا الشق ولا في هذا الاقتراح تاع ال clôture راح ن clôture par abandon. À base de la déclaration تاع ال maître d'ouvrage. Donc كون l'objectif il n'est pas avéré. هذا هو. هذا c'est-à-dire à titre de rappel, il a fait l'objet d'examen lors de la réunion qu'on a tenue avec Cosmo. On a confirmé les chiffres en présence du contrôle budgétaire et présent. شفنا العام اللي فات لحد الان ماهوش opérationnel. بغيت نعقل كيف معاك واحد النهار قلت على ال DS opérationnel ديالو قلت لك باغي récupérer وندير فيه الغرفة. لحد الان ماهوش opérationnel. مدير الصحة. الطبي والشيخ الطبي وطبيب الاسنان وال psychologue سيدوالي. Donc حنا رانا واجدين. Une fois يتم التجهيزات على مستوى وحده الصحة المدرسية على مستوى الثانوية بالعامية ما كاينش مشكل سيدوالي. حنا الاطقم الطبية الكل راهم واجدين على مستوى كاع les EDS اللي راهم en attente سيدوالي. Même l'EDS اللي على مستوى الجوهرة، même l'EDS اللي على تلقى. Donc عندنا 4 ولا 5 تاع les EDS اللي راهم يطلعوا. حنا الطواقم الطبية راهي واجدة سيدوالي، on n'a pas de problème. Placement تاع ممثل تاعكم، ممثل تاع مدير التربية، الاتصال برئيس الدائرة ورئيس البلدية، تمشوا sur place وتكاتبوا لنا ان شاء الله قبل نهاية الاسبوع، قبل le jeudi prochain ان شاء الله، ولا ماذا بيا le jour de la visite le lendemain ان شاء الله. اذا رحتوا le dimanche ça sera ان شاء الله pour le mardi، اذا خرجتوا le mardi pour le mercredi تكتبوهم لنا بالبلديه الاجراء المتخذ باش على الاقل نحرصوا على تنفيذهم ان شاء الله الدخول المدرسي هذا. واذا كانت des contraintes تذكرهم لنا. Donc le dimanche الا خرجتوا le dimanche ça sera pour le mardi parce que lundi ما كانش عندنا، والا خرجتوا le mardi le mercredi matin ان شاء الله تكاتبونا عليه هكذا. دراسة متابعة إيجاز وتجهيز مدرسة ابتدائية سنة بلدية ولاد الاتحاد مآل التوصية المتعلقة بمباشرة إجراءات الدراسة الجيوتقنية للأرضية الجديدة الموجهة لإنجاز العملية. سيدي يعني نسقت بينه وبين مكتب الدراسات parce que العلم الاستقلالي هذه الأرضية تم استبدالها بالجيز. Donc المكتب الدراسي عطاه في الوقت اللي يدير le nombre de sondages وين يدير ال sondage تاعو. Donc اليوم c'est bon. إيجاز وتجهيز المدرسة الابتدائية السنفدة ببلدية عين الطلبة إيداع رفع التحفظات. سيد الوالي الحق ان شاء الله dimanche، ان شاء الله dimanche prochain نحطو في الولاية من اجل parce que هذا تاجل la séance تاع المرة اللي فاتت، نحطو من اجل التحفظ le dimanche ان شاء الله prochain. Donc نقصوا عملية تاع التوصيات، نقص عدد كبير، يبقاو هادو اللي ذكرناهم اليوم ماذا بينا. المرة الجاية ما نجيش نكرر نفس الملاحظة، اعطونا واش كاين. و la semaine prochaine بالنسبة لهذه نتاع المساعد، بالنسبة لل raccordement هذيك تفصل فيها الاسبوع الماضي القادم ان شاء الله. donc الا عندكم كاش ممر جديد وين نفوتوا هذا التيار الكهربائي مرحبا، اذا ما كانش انا نلقى روحي امام مضطر باش نتخذ اجراء اخر.